هذه رايه سوريا ولكن ديال الوقت اللي كان فيه الاسد، وهذه هي الراية ديال سوريا الجديده. ولكن علاش بدلوها زعما، ولا علاش عزلوا هذه الراية بالضبط من كاع الرايات اللي سبق لهم دوزو، وشنو كيعنيو هذوك الالوان اللي فيها بما فيهم دوك النجمات؟ 1920 هذه هي الراية اللي كانت عند سوريا، ولكن من بعد الاحتلال ديال فرنسا داروا لهم هذه ومرة هذه. ومن 1932 ل 1946 اتفقوا السوريين ان هذه الراية تولي هي الرمز ديال النضال ديالهم ضد فرنسا. ومن بعد ما استقلت سوريا في 1946 كل مرة داروا رايه من هذه الرايات اللي كتشوف حتى ل 1980 عاد فاش ولات عندهم هذه الراية اللي معروفة. وفي 2011 ومن بعد ما بدات الثورة السورية اختاروا الثوار الراية ديال الجمهورية الاولى واللي هي هذه. وهذا الشيء جا من بعد ما ثاروا الثوار على النظام ديال الاسد، ومن بعد ما طاح النظام مؤخرا اختاروا هذه الراية، لان هذا العلم كان العلم ديال جدودهم وكيرمز للنضال ديالهم ضد الفرنسيين والاستقلال اللي كانوا كيناضلوا فيه في الفترة ديال الثوره. والالوان اللي كاينين في هذا العلم الجديد والاسود منهم كيرمز للخلافة العباسية، والابيض كيرمز للخلافة الاموية، والخضر الخلافة الراشده، والنجمات الثلاثة الحمرين كيرمزوا للمناطق.